وقبل لا تسمعون القصة أتمنى أنكم تنشرون القصة بكل مكان، في تويتر، في الانستغرام، في اليوتيوب، في كل مكان عندك. الله يسعدك واترككم مع القصة ويلا وهيا بنا. خل بالك من أمك. أنا أيامي في هذه الحياة تنعد على الأصابع. أنا مو خايف أنك ممكن تهمل أمك، أنا خايف من الدنيا تيجي عليك وأنت ما تعرف تقاوم. كل اللي أقدر أقوله لك خل عندك ثقة في الله أنه ما يتركك مهما ضاقت فيك. هذا كان آخر كلام قاله أبوي قبل ما يموت ب5 أيام. طبعا ناهيك عن حالة الحزن الشديد اللي أنا عايش فيها أنا وأمي. الآن سندي توفى. أيا كانت قدرتي أني كفي احتياجات أمي، بس عمري ما أكون زي سندي. قررت أهتم بالشغل شوي عشان أقدر أخلي أمي مو ناقصة أي حاجة، ويمكن هذا يعوض عن أبوي، وهذا أدى إلى أني أكون بعيد عن أمي معظم الوقت. غير أنه مالي موعد محدد أنزل فيه الشغل، أنا ممكن أنزل في أي وقت وفي أي موعد. وطبعا أمي اشتكت من هذا كثير خوفا علي. الآن ساعات أقعد باليوم برا البيت هي ما تعرف مكاني، وطبعا لأني وحشها طلبت مني أغير الشغلة كثير، وكانت إجابتي المعتادة ما لقيت غيرها. بالمناسبة أنا أشتغل مندوب في مكان صغير. الفكرة أني كنت أتحاسب على طلبية، يعني مالي راتب، وهذا اللي كان يجبرني أشتغل أكثر. ونظرا أن المكان صغير ما كان عنده القدرة يعين مندوبين كثير، ولنفس السبب المكان ما كان فيه أي تنظيم، لدرجة أني كنت أحيانا أفضل أحضر الطلبية اللي أسلمها بنفسي، وهذا اللي كان يتعبني وأحيانا يكون على الفاضي. في ليلة باردة ما صدقت رحت بعد تعب الشغل، وكانت الساعة حوالي 11 بالليل. اتصل فيني مدير أو صاحب الشغل. يلا يا عادل جهز نفسك، عندك طلبية في المكان الفلاني. إذا جاء بكرة نشوف الموضوع هذا. بكرة إيش؟ الطلبية هذه مطلوبة الحين وبتوصل اليوم. طلبية إيش اللي الحين؟ أنت مو متصور أنا بموت من النوم، وبعدين أنت مو شايف المكان هذا وين؟ المكان في مكان مقطوع، ما في مواصلات تودينا عليه، ولو لقيتي استحال أعرف أرجع مرة ثانية. شوف ابن الحلال، الطلبية هذه انطلبت ولازم توصل الحين، ولو ما رحت توصلها اعتبر نفسك برا الشغل ونجيب غيرك عادي. وعلى فكرة كل واحد يركض على أكل عيشه. وقفل الخط في وجهي. دقايق وأنا أفكر بين تعبي وجسمي اللي متكسر ونفسي يرتاح، وبين الشغل واللي محتاجه ومو لاقي غيره. وفي الآخر قررت إني ودي الطلبية. غسلت وجهي وسويت قهوة عشان أصحصح. فعادي لما أنزل طلبية بالليل، وخصوصا في مكان زي كذا، آخذ معي شيء أحمي فيه نفسي. حطيته في جيبي، هو مجرد تهديد عشان لو أحد تعرض لي. وطلعت على المواقف عشان أركب للمكان اللي أنا رايح له. ومثل ما توقعت ما في مشروع ميكروباص. فكرت أتصل بالمدير وأقول له أني ما لقيت شيء يوديني المكان، بس قلت خلاص، وقررت أتصل بالزبون نفسه. اتصلت فيه وقلت له كيف حالك؟ أنا المندوب عادل، أنا اللي راح أوصل لك الطلبية اللي طلبتها. أنا أعتذر لحضرتك، بس أنا حرفيا مو لاقي مواصلات توديني لحضرتك، فرأيي الطلبية هذه تتأجل الصبح. شوف يا أستاذ عادل، الطلبية هذه مهم توصل بأقرب وقت. أنت راح تطلع الطريق الصحراوي مو بعيد عن المواقف، 10 دقائق مشي، وتشوف أي سيارة تمر توقفها وتستأذن من اللي فيها، ياخذك معاه في طريقه وينزلك في المكان. طيب اللي تشوفه. خلصت مع المكالمة وبديت أنفذ اللي قال عليه. وأنا في طريقي الطريق الصحراوي، الطريق كان مظلم وفاضي، لكني لقيت ولد صغير عمره 12 أو 13 سنة بالكثير، وكان في 3 شباب واقفين قدامه يحاولون يهجمون عليه. تسحبت، وقفت ورا الولد الصغير وطلعت سلاحي وعشقته. صوتي في عز الهدوء كان واضح. لقيت الكل يناظر فيني، وال3 شباب ذولا اطلعوا يركضون. حطيت السلاح بجيبي وقلت انت كويس؟ انا كويس، ما اعرف اشكرك كيف، لا تشكرني، المهم انك بخير وسلامة يا محمد. اسمي محمد. طيب استاذنك انا الحين، انت رايح وين؟ انا رايح الشغل، بس المكان هذا خطر عليك، تروح للحين، روح وتعال بالصبح. يا ليت كان ينفع، بس راح انرفض من الشغل، غير ان الزبون رافض ويبي الطلبية في اسرع وقت. بس انا خايف عليك تخسر حياتك عشان شغل. صدقني في 60 داهية يا حبيبي، هي خربانة كذا ميت وكذا ميت، خلها على الله. عطيت ظهري وبديت اكمل طريقي. لقيته يناديني ويقول خلاص
رح، لطالما انك مصر ولا تخاف على نفسك. أنا في ظهرك يا عادل. أنا في ظهرك يا عادل. أنا في ظهرك يا عادل. الحامي هو الله، وحتى لو مت بموت وأنا أركض على أكل عيشي، مو قاعد استنى اللي يعطف علي. مشيت وأنا أفكر. أنا في ظهرك يا عادل. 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 هو عرف كيف إن اسمي عادل. وصلت الطريق الصحراوي، ومع أول سيارة وقفتها واستأذنت السواق ياخذني معاه في طريقه. صراحة السواق وافق ووصلني بكل حب. وصلت المكان، شكرته وهو راح يشوف حاله. الشارع فاضي ما في غير أعمدة الكهرب منور الطريق، وجوانب الطريق كلها ظلام. طلعت الجوال واتصلت بالزبون. أنا المندوب عادل، أنا موجود على الطريق في المكان اللي حضرتك طلبت الأوردر عليه. ادخل يمين طريق السيارات وخلك ماشي شوي شوي. تمام، سويت كذا. راح تلاقي في شارع صغير جنب مطعم مهجور، ادخل فيه. دخلت فيه بالضبط كذا. أنا شفتك، تعال الحين. ناظرت حولي وراي وقدامي وجنبي، حتى لمحت لوحة مكتوب عليها شارع الزهرة. شفتني وين؟ الشارع فاضي، قدامي ما في أحد. مو أنت اللي لابس قميص ولا تيشيرت أبيض قدامي؟ ولا أنت دخلت شارع ثاني؟ إيه فعلا أنا لابس تيشيرت أبيض، أنا ما دخلت شارع. أنا ماشي مثل ما أنت قلت. الشارع اللي أنا ماشي فيه اسمه شارع الزهرة. الله ينور عليك، الحين أنت كذا ماشي صح. ادخل الشارع اللي أنت ماشي فيه. أنا واقف قدامك، بديت أخاف حرفيا، مو شايف أحد. وجهزت قبضة بإيدي استعداد لأي هجوم ممكن يحصل علي. ومشيت في الشارع هذا وين ولحد ما لقيت واحد واقف من بعيد وماسك شيء ينور في إيده ويشاور لي. تكلمت وقلت في الجوال: هو أنت اللي واقف هناك وتشاور لي؟ إيه يا عم، كل هذا عشان تشوفني؟ أنت نظرك ضعيف ولا إيش؟ خلاص أنا داخل عليك. قفلت وصرت ماشي حوالي 150 متر عشان أوصل له. سلمت عليه ومشينا حنا الاثنين بعمق الشارع كثير، يمكن ضعف المسافة اللي أنا مشيتها من أول الشارع لحد ما وصلت له. طول ما أنا ماشي كل شوي أحط إيدي في جيبي وأتأكد إن سلاح فيه، وأشوف حولي وأحفظ المكان كويس لحد ما وصلنا عند فيلا. معليش أنا عارف المكان بعيد شوي. دخل وشاور لي أدخل. كان في شخص ثاني قاعد داخل قدام البوابة. دخلت وقدمت الطلبية وقلت: اتفضل، طلبية حضرتك، تقدر تفتحها وتشوفها بنفسك قبل ما أمشي. فتحها وناظر فيها. تمام. طيب كم الحساب؟ الحساب 280 وفي 20 مصاريف الشحن. شاور للشخص اللي معاه وقال له يعطيني 300. الشخص ناظر فيه: 300 ايش؟ حتى ما اتفقنا على كذا. عطى 300، جالي وحاسبني ومشيت. طلعت واخذها ركض لحد ما وصلت الطريق حق السيارات. بس انا ما كنت اركض عشان خوفي، انا كنت فرحان اني خلصت الطلبية هذه زي ما توقعت. ما في اي حاجة توديني، وقلت في نفسي مو مشكلة. المهم اني خلصت. مشيت شوي في الطريق اللي كله ظلام. ناظرت ولقيت الارض رطبة وفيها مثل الموية مكبوبة على الارض. نورت كشاف الجوال عشان اشوف الموية جاية من وين، بس اللي شفته ما كانت موية، كان دم. حاولت اتعامل مع الموضوع بهدوء. تتبعت مصدر الدم. مشيت شوي على شمال الطريق لحد ما لقيت جثة صدرها وبطنها مفتوحين، أعضائها الداخلية مو موجودة. ما تأثرت بالمشهد زي ما تأثرت لما أدركت إن محمد. انصدمت ورجعت خطوتين لورا لحد ما سمعت صوت أحد يتكلم ويقول: أترك الدعبسة، أنا ما صدقت إنك ماشي حلو من البداية. ناظرت وراي وأنا مصدوم. لقيت الاثنين اللي أنا وصيتهم الطلبية ومعاهم اثنين ثانيين ما شفتهم قبل كذا. أنتوا قتلتوه ليه؟ هو سوى إيش؟ رد علي اللي استلم مني الطلبية: شوف، أنا بقول لك الموضوع ببساطة. إحنا طلبنا طلبية، بس مو الطلبية الفارغة اللي أنت وصلتها. هذه الطلبية ذي كانت أنت، ما أكذب عليك. حنا محتاجين أعضاء بشرية عشان نستخدمها في التجارة، وزي ما أنت شايف ما في مخلوق هنا ناخذ منه شيء. وعلى فكرة
المدير حقك كان عارف كل شيء، بس انت حظك حلو. الولد الساذج اللي مفكر نفسه بطل لقيناه عند الموقف، ولد صغير جسمه واعضاءه بتكون احسن بكثير منك. خلصت الموضوع معاه لما اتصلت فيني وقلت انك جاي. قررت امشي الطلبية عادي عشان يبين الموضوع طبيعي، وانكتب لك انك تروح وترجع سليم. واي صحيح، لا تحاول تبلغ علينا، لان انت بعد ما توصل المكان في ناس ما راح تلقى لنا وجود. بعدين ركبوا سيارة ومشوا، وانا اقول لنفسي كيف اخطفوه؟ طيب مين اللي انا شفته وكلمته؟ انا اللي كلمتك يا عادل. ناظرت وراي لقيت محمد واقف قدامي سليم وصحته احسن مني. مو مصدق عيوني، انا متأكد اني شفته ميت. لا تخاف لا تخاف، هو انا. مو قلت لك انا في ظهرك يا عادل؟ انت مين وعرفت اسمي كيف؟ انا اللي ميت قدامك هذا محمد، وانا قرينه. انتهت. والى هنا انتهت القصة. اتمنى اعجابكم. لا تنسون تحطون لايك سبسكرايب. فضلا كان معكم ميدو، ويلا مع السلامة.